شباب، طبعا فيديو على السريع، يعني كلش على السريع. ال tire قلت عليه اللي هو نوعيته جبلي، طريقة المشي عليه جبلي. هذا مو زين. شلون مو زين؟ شوف، شديته شهر، خلي نحكي مو بالايام نحكيها ولا بالاشهر ولا بالسنة نحكيها. شديته قبل العيد. قبل العيد بشقد؟ قبل العيد بيوم، عيد الفطر، عيد الفطر قبله بيوم. ظل لحد شهر الثامن، يوم شقد ما اعرف، لحد يوم 10 هيك، يعني شهرين نقدر نقول. فظل ما بي شي وزين وقوي. وراها بنشر اول يوم، وراها ب3 ايام بنشر، وراها هم بنشر. ايش طلع بي؟ طبعا هي الصوج مو، عفوا، مو الصوج بال tire، الصوج بالحافة تنوكل مال tube، بالمال tire، ويطلع سيم يضرب ال tube. فشنو علاجه؟ وزن زايد ما صعد، هو زين، تتجنب الطسات القوية، لان اذا طق سيم راح يضرب ال tube. والحل الافضل اذا تريد وزن صاعد وما يصير بيها شي، خلي هذا ال wheel خليه tubeless مال سافاني. مال سافاني جيب وشد، بس تغير هاي شو اسمه مال tire، ال floor، يسموه floor، دشلي، يعني دشلي مال الورا تغيره وماكو غير شي. تشد ابو ما ادري شو اسمه، هو يصير ربل، يعني يختلف، احسن من هاي الربلات الصغار ابو فراشة، فراشة تصير شدة احسن. هسه انا شديت هذا النوع max load 196، يعني هذا اكثر، ذاك 190، هذا 100 وفرق 6 كيلو. الهواء 40، ايران ياسا made in mold 145، ساخت ايران، ساخت ايران احسن. داردة مارك ايران ياسا بالانجليزي 3000/17 NB، يعني انت شو تقول؟ قله tire 17، تقرا هذا الرقم فقط بالايراني، بالايراني تقرا هذا الرقم فقط، ما تقرا غيره. 17 made in ايران بالانجليزي، صنع في ايران، صنع في ايران. 6 بار، على مود اذا قل 6 بار راح ينفخ بسرعة، يطق tube. فهذا احسن. يصير شنو؟ يجي هيك، مو مثل ذاك قطعة واحدة، هذا قطعتين. يعني شوفها شلون التلبيس. شايف مقطورة الماي؟ هسه روح شوف، راح تشوف بيها نص مقطورة الماي، بالنص اكو vent البلاستيك طالع، لان شنو؟ تركيب طبقتين، طبقة جوا وطبقة فوق، بالتركيب تصير هيك. هذا من طبقة منه وطبقة منه صاير هيك. هذا احسن، يعني تجربة يعني. بس ان شاء الله ورا 3 اشهر، ورا 3 اشهر تبين شغلات. ورا 3 اشهر، يجي لك ورا اسبوع، ورا شهر، ورا كم يوم، ما تفيد. ورا 3 اشهر وهي تبين بعد. تمام؟ يعني على السريع هذا الفيديو بدون هاي. المهم شباب، تأخرت طبعا، صار لي 34 يوم وكم ساعة ما ناشر فيديو. تحياتي ومع السلامة، انتظرون فيديوهات جديدة.